الأمريكا. أنت سالم. إيه رجال بيتزوج هو صغر إخوانه وهم يعرفون أخوهم يعني إيه يوصونه تكفى يا فلان ترى الرمح من أول ركزة المرأة لا ترقع رقبتك قالوا ازهلوني بشرب السعد ازهلوا مرة تكفى يا فلان تكفى يا فلان هذا ذكرني بواحد أنا سافت ثانية شايب إني يوصي ولده وهو يعرف ولده بالحلال قال تكفى يا ولدي الثانية لا تفوتك قال رجلي يوصوا على الأول قال الأول ما أنت من أهلها الثانية لا تفوتك المهم في سالفتنا الآن فيوصون أخوهم ذا الرمح من أول ركزة قال لا ما عليها بشرب الخير اخطبوا له وزوجوه في يوم الزواج عقب ما خذ زوجته ودخلوا على حجرتهم والحجرة هذه من المصطلحات القديمة جميلة. جبتها عشان أبو عايض المهم قال اجلس يا بنت رجال جلست قال اسمعي أنا عندي شروط لازم استسمعينها زين في أول يوم أما قبلتي إيه لأن الرجال موصينا العوز المهم قالت خير إن شاء الله قال عندي أربع شروط إن وافقتي يا بنت رجال فإن شاء الله عنا على خير رفضتي من الآن هذا خطي منك والله يستر عليك قال تسلم قال أمي وأبوي تراهم معنا ولا أبغى تقصري معهم لا في شغل البيت ولا في الأكل ولا في النظافة ولا في كل شيء قالت والثانية قالت الثانية أخواني وخواتي ما تقصري معهم اللي قد عرس منهم الله يستر عليه لا جانا تقومين بالواجب واللي موجود ما تقصري معه قالت والثالث قال خوالي قالت والرابعة قال الرابع عماني لا جو عماني أبغى تقومين مقام الطيب قالت خلصت قال خلصت قالتها والله شروطك واجد وأنا ما قادرة عليها يا بنت الحلال عدلي بدلي قالت مرة قال ها تسمعين اتركي عماني اتركي عماني عيالهم هم قصرين معهم يا مشاهد من حلال علة قالت انت خلاص قال نعم قال هات والله باقي شروطك واجد وانا والله ماني محتالتين فيها يا بنت الحلال يميني سال قال خلي خوالي مع عماني الله يقوم بهم المهم قالت برضو شروطك واجد يا بنت الحلال ما عاد الا اخواني خواتي قالت ما اقدر قال لا حول ولا قوة الا بالله خلاص اتركي اخواني مع خواتي هذا الحين ما عاد الا حلوة اللبن وابوي بعدين قالت والله لا الوالد ولا امك والله ما نبقى قادرة فيهم يا بنت الحلال يمين يسار قالت مره ليه والله مخلت كلامه وراحت قال تعالي تعالي يا بنت الحلال ابوي وامي لهم رب ما خلقهم ما يخليهم تعالي بس فاخوانه عارفين اخوهم زين الله وعز الله ان رحنا ورقزه اي والله كنا ما شر الله المستعان وكلمه متى بقدها لا ابو نايف نبي نسمع منك والله كنا البارح في زواج ولد الاخ الله يرحمه وش فيكم حد دحرنا كلنا على العرس اليوم اي